معالي وزير التجاره، كون معايا في الصوره معالي وزير التجاره، parce que والله العظيم معالي وزير التجاره. خلونا نكملوا المداخله. معالي وزير التجاره، والله العظيم الحاجه اللي راك تخرب فيها راه السومه تاعها تزيد. قسما بالله معالي الوزير، والله العظيم معالي الوزير، شوف الحليب، راك هضرت لنا على الحليب ورغم الجهودات. رغم الجهودات والله العظيم معالي الوزير نثمن الجهودات اللي كدير فيهم. خلونا نكملوا المداخله. والله العظيم، والله معالي الوزير، والله العظيم الحليب، انا كي نشوف الحليب راني درت رحت حتى المصنع تاع الحليب، الحليب يخرج ب 3.40 وراك تشرط على الموزع تاع ال gros 0.90 دينار في اللتر. un camion اللي يرفد 4000 لتر راني حسبت له يدي 3600، راكم تفرضوا عليه يدي 3600 دينار. Est-ce que un camionneur يخلص le chauffeur ويخلص le manutentionnaire اللي هو الحليب والمازوت تاعه pour 3600 دينار يخرج؟ ما فهمتش، impossible يولي 25 دينار معالي الوزير، والله راه ب 40 دينار وما كانش. ما نهضروش على البطاطا وما نهضروش على الحديد، الحديد راه كارثه معالي الوزير. الحديد على بالي راهم جاو عندك جماعه وقلت لهم انا خاطيني كيما البطاطا، قلت لهم c'est-à-dire انا لا انتج البطاطا كيما قلت لهم، c'est-à-dire تابع الفلاحه. بصح والله لا راهي كارثه معالي الوزير. الحديد راه 12000 دينار، راه 12000 دينار القنطار. C'est grave، كان 6000 دينار ça fait 2 ans راه 12000 دينار، والله غير كارثه معالي الوزير. معالي وزير التجاره، والله معالي وزير التجاره، كون معايا في الصوره معالي وزير التجاره، parce que والله العظيم معالي وزير التجاره. خلونا نكملوا المداخله. معالي وزير التجاره، والله العظيم الحاجه اللي راك تخرب فيها راه السومه تاعها تزيد. قسما بالله معالي الوزير، والله العظيم معالي الوزير، شوف الحليب، راك هضرت لنا على الحليب ورغم الجهودات. رغم الجهودات والله العظيم معالي الوزير نثمن الجهودات اللي كدير فيهم. خلونا نكملوا المداخله. والله العظيم، والله معالي الوزير، والله العظيم الحليب، انا كي نشوف الحليب راني درت رحت حتى المصنع تاع الحليب، الحليب يخرج ب 3.40 وراك تشرط على الموزع تاع ال gros 0.90 دينار في اللتر. Un camion اللي يرفد 4000 لتر راني حسبت له يدي 3600، راكم تفرضوا عليه يدي 3600 دينار. Est-ce que un camionneur يخلص le chauffeur ويخلص le manutentionnaire اللي هو الحليب والمازوت تاعه pour 3600 دينار يخرج؟ ما فهمتش، impossible يولي 25 دينار معالي الوزير، والله راه ب 40 دينار وما كانش. ما نهضروش على البطاطا وما نهضروش على الحديد، الحديد راه كارثه معالي الوزير. الحديد على بالي راهم جاو عندك جماعه وقلت لهم انا خاطيني كيما البطاطا، قلت لهم c'est-à-dire انا لا انتج البطاطا كيما قلت لهم، c'est-à-dire تابع الفلاحه. بصح والله لا راهي كارثه معالي الوزير. الحديد راه 12000 دينار، راه 12000 دينار القنطار. C'est grave، كان 6000 دينار ça fait 2 ans راه 12000 دينار، والله غير كارثه معالي الوزير. معالي وزير التجاره.